السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا بصحه جيده ان شاء الله. اليوم هنا كما كتشوفوا غنشارك معكم الدجاج المقلي هذا اللي كيجي زوين وبنين في نفس الوقت وما كيهش الزيت، ويعني بواحد التتبيله كتجي غزاله بزاف. وهنايا كنشكركم بزاف، وما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات واللايك ديالكم، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوزو للطريقه. هنا كما كتشوفوا فعندنا كناخذوا شويه ديال الدنجه. المهم انا هنا عندي غير دنجاله وحده فرا قطعتها ودرتها في الماء والملحه. هنا كما كتشوفوا غادي نخليها مرقده تقريبا 15 حتى ل 20 دقيقه بحال هكذاك. هنا من بعد غادي نعصروا من الماء ديالو بحال هكا، غادي نضغط عليه بالكف ديال اليد وغادي نعصروا من الماء، وغادي نحطو هكا فوق شي منديل ولا المهم سربيته بهذا الشكل هذا. المهم كتشوفوا داك الكحوليه ديالو راه كتنزل منه. انايا كنعاود نمسحو مزيان، يعني كنشفو من الماء مزيان، ما تنخليش فيه الماء، يحاول ما امكن تضغطوا عليه باش انه ينشف من الماء. هنايا بالنسبه للتتبيله عندي، حيت انا عندي داكشي قليل، عندي نص كاس ديال الطحين، عندي شويه ديال التحميره اولا البابريكا، عندي شويه الكمون، شويه ديال الابزار، عندي شويه ديال الكاري، عندي شويه ديال الملحه، عندي واحد الريز ديال الثوم اولا ديروا بودره ديال الثومه على حسب. المهم انا هنا بقاتش عندي، درت شويه ديال الثومه، هنا عندي شويه ديال القزبر المعدنوس، هنا واحد شويه ديال الخميره ديال الحلوه، انا هنا دايره بحساب غير نص كاس ديال الطحين. انا غادي نخلط هاد العناصر هادي مزيان، غادي نخلطها. هنا غادي نضيف واحد شويه ديال السودانيه، ومن بعد هنا غادي نخلط بالماء. انا ما تكونش ثقيله بزاف ما تكونش خفيفه ثاني، المهم بين وبين. ما تنسونيش البنات من لي لايك ديالكم والتعليقات ديالكم. هنا كنبغي نشكركم بزاف، دعموا القناه. هنايا من بعد كناخذ شي القياس ديال الزيت اللي انا درت هو هذا، كنشد هذوك الدوائر ديال الدنجال فكنرقدهم في هذاك في ديك القامه او في التتبيله، ومن بعد كنشدهم كنبدا نقليهم بحال بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. يعني راه سهله ودغيا، وفي نفس الوقت راه الزيت راه ما تيشربهاش الزيت، يعني واحد شويه فقط اللي كيمشي، ماشي بحال ما كيتقلى هكا اللي كيشرب الزيت كتبقاو بنادم زيد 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 في الزيت. هنا فكان هذا هو الدنجال ديالنا. كنتمنى انال الاعجاب ديالكم، وانا كنبغي نشكر جميع الاخوان الاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع. ما تنساونيش البنات من التعليقات ديالكم ولي لايك ديالكم، وكنعاود نشكركم بزاف، وكنتمنى انكم تدعموا القناه باش كتزيد لقدام. ومره اخرى كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.